بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला कुल मुसलमानों पर अपना खुसूसी फजल व करम फरमाए, तमाम की जायद हाजात को पूरा फरमा कर तमाम को रिज़्क़ हलाल कसीर अता फरमाए, तमाम की परेशानियों को, तंदस्तियों को, मोहताजियों को दूर फरमाए। अल्लाह औलादों की खुशियाँ अता फरमाए, औलादों के गम से महफूज फरमाए। अल्लाह घर में खुशहाली अता फरमाए। जो इस टाइम काम पे जा रहे हैं, जाने वाले हैं, जा चुके हैं, अल्लाह उन्हें रिज़्क़ हलाल कसीर अता फरमा कर खैर व आफियत से आना जाना नसीब फरमाए।